هذا بيت الصحابي طلحة بن البراء البلوي في المدينة المنورة. زار المصطفى عليه الصلاة والسلام في هذا المكان في يوم من الأيام. الرسول سأل عنه، قال وين طلحة؟ قالوا له مريض يا رسول الله. فجاء يزور في داره في هذا المكان فوجده قد غيب، دخل في غيبوبة. فأدركت المصطفى عليه الصلاة والسلام أثناء الزيارة الصلاة، فصلى في هذا المكان، فاتخذوه بني هنيف مصلى إلى اليوم. ومن معجزاته عليه الصلاة والسلام أخبر والدي طلحة، قال إني أرى طلحة مقبوض اليوم حيموت، فإن مات أبلغوني يصلي عليه. وخرج. أفاق طلحة إفاقة الموت يسمونها، فأبلغون أن المصطفى زاره وأنه سيلتحق بربه اليوم وأنه نبلغ المصطفى. فقال لهم طلحة لا تبلغوا المصطفى، لأنه كان خايف عليه، المدينة كانت غير آمنة في ذاك الزمان، ولكن إن أنا مت أوصوه أن يدعو لي. فلما علم المصطفى بوفاته جاء إلى داره ورفع يديه وقال اللهم الق طلحة وهو يضحك إليك وأنت تضحك إليه. صاحب هذه الدار يوم القيامة الله يضحك له.